السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين صلى الله عليه وسلم. النهاردة إن شاء الله هنعمل الكبدة الاسكندراني. معايا هنا نص كيلو من الكبدة. هاخدها بقى أقطعها كده بالشكل ده. دي طبعا حتة كلاوي معاها. دي كده الكلاوي، ودي بقى الكبدة اخدها اقطعها قطع صغيرة. يا رب سبحانك. طبعا الكبدة الاسكندراني مش بيتحط فيها بصل، هنعملها النهاردة بطريقة حلوة أوي سهلة. قطعها بقى يعني اللي انتوا بتقطعوها بقى الحجم اللي انتوا عايزينه. انا قطعتها بالشكل ده كده. غسلتها بقى غسلة كويسة كده بالخل، واحط عليها معلقة توم بفلفل. ده التوم اللي فرمناه مع بعض ومع فلفل كمان. اقلبه كده كويس. معايا انا بقى حبة زيت كده على النار، واحط فيهم معلقة توم كمان. نشوح التوم كده شوية. معايا هنا بقى فلفل. طبعا الفلفل هنا قد الكبدة. طبعا الكبدة عندي هنا نص كيلو، يبقى الفلفل يكون قدها بالظبط نص كيلو، وكمان قرنين فلفل احمر. نشوح بقى كده الفلفل، بس مش كله طبعا، سايبه شويه صغيرين. نشوحه كده مع الثوم. وحطيت بقى هنا الكبده اللي متبلاها. نشوح بقى كده كله مع بعضه. نقلب كده معاها الفلفل. قلبنا بقى كده كله مع بعض. نحط هنا بقى باقي الفلفل. نقلب كده كله مع بعضه تاني. نتبل بقى، نحط الملح والفلفل، ملح وفلفل وكمون وكزبرة وبابريكا واي توابل بقى مشكلة عندكم. نقلب بقى كله كده بالتوابل. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين صلى الله عليه وسلم. حطينا بقى كده الخل. نحط كمان عصير ليمون. معايا هنا كده فلفل احمر. نقلب كده كله مع بعضه. شايفين ما شاء الله حلوه ازاي. ده كده عصير الليمون. نقلب بقى كده كله مع بعضه تاني. انا عجبكم الفيديو متنسونيش في اللايك والاشتراك في القناه عشان يوصلكوا اي جديد. اشوفكم في فيديو اخر، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. رعايه الله وحفظه.